مرحبا بكم معنا لقاء جديد وحلقة جديدة وبرنامجكم بين الملاعب. في ظل اهتمام الدولة وسيادة الرئيس بذوي الاحتياجات الخاصة وصدور القانون الخاص بهم في عام 2018، المركز الترويح بكلية التربية يمكن نظم لقاء ترويحي لذوي الاحتياجات اهتماما واعترافا بالدور الكبير اللي يجب الدولة انها تكون بتلعبه وتقدمه وحقهم المشروع في ممارسة الرياضة والأنشطة الرياضية. تابعوا معنا حلقة اليوم من خلال هذا الحفل اللي نظمه مركز الترويح بكلية التربية الرياضية للبنات. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده بنحتفل في ظل احتفالات 2018 بعام المعاق ويوم المعاق والايام كلها، والحقيقه النهارده احنا سعداء بان احنا بنقيم المهرجان الترويحي بمناسبه كان من ضمن برنامج التوحد. كان عندنا 18 و 19 ابريل على الاحتفال ومؤتمر علمي بالتوحد، والنهارده اقمنا المهرجان الترويحي اللي بيشترك فيه نخبه كبيره جدا من شباب الترويح بكليه التربيه الرياضيه للبنات وكليه التربيه الرياضيه بنين. الحقيقه بقدم الشكر لعميده الكليه الاستاذه الدكتوره سوزان عزت عميده الكليه برعايتها لهذا المهرجان، وبشكر وكيله الكليه شؤون تعليم الطلاب، وبشكر الاستاذ الدكتور حازم ابو يوسف وكيل شؤون البيئه دكتوره ميسه البنا. الحقيقه النهارده عاملين نشاط كبير جدا من الساعه 9 الصبح بيتضمن انشطه رياضيه وانشطه ترويحيه وانشطه ثقافيه، وبقدم الحقيقه شكري للاستاذه الدكتوره عزه حمدي راعيه مهرجانات الاعاقه في قسم الترويح وقسم الترويح كله بالقياده رئيسه القسم. النهارده المهرجان بيتميز ان احنا بنعمل لهم برنامج ثقافي لاولياء الامور وبرنامج ترويحي رياضي وفني، وجايبين التنوره عشان بنهتم برضو بالتراث والمأثورات الشعبيه، ان احنا عايزين نطلع جميع الافراد دول يبقوا مهتمين بالثقافه الشعبيه. فعندنا رقص صعيدي ورقصه التنوره، التراث المصري اللي احنا الحقيقه يعني بنحاول ندعم ونوثق كل تاريخنا. الاحتفال بعام المعاق ده يعني حاجة جميلة جدا، احنا شغالين في انجازات والمميزات اللي طرقتها المرحلة الجديدة من قانون للإعاقة من عام المعاق، الاستفادة من توظيفه معاشه، حاجات كتيرة الحقيقة احنا بنبتدي نحققها في ظل ما نستحدثه من قوانين وما نطوره. فالحقيقة في نشاط شغال كتير جدا. كمان اشترك معانا باحثين من الدول العربية مدعمين هذا اليوم معانا،
بيشترك معانا الامهات. النهارده عملنا حاجه جميله كمان بالنسبه للعاملات، عاملات الكليه النهارده بنكرم العاملات، ان العاملات دولت برضو في منهم عنده ذوي احتياجات ومنهم بيخدم المركز الترويحي. المركز الترويحي بالكليه بيقوم نشاط خدمي لخدمه 150 طفل معاق من جميع الاعاقات، التوحد والسم والسمع والبصري والذهني، بس دايما اللي بيجي معانا دايما الذهني. وعندنا الخطوه الجايه ان شاء الله هنضم قصار القامه، ودي برضو من مميزات ومكتسبات القانون ان هو اضاف قصار القامه معاهم اللي هم الاقزام. وان شاء الله احنا يعني عندنا خطه بنأمل تعاون رجال الاعمال، لان دعم ذوي الاحتياجات الخاصه محتاج جدا الدعم الفني والدعم المادي من الاجهزه والادوات، من البرامج، من اعداد كوادر ازاي تشتغل مع دول. لان انا بعتبر ان الترويح العلاجي هو المجال الجديد اللي بنبعد عنه عن العقاقير، اللي بنحاول فيه دمج مجتمعي، تحسين التفاعل الاجتماعي، تعليم مهن، يعني كل دي رؤية مستقبلية لذوي الاحتياجات الخاصة. بشكر الحقيقة قناة اسكندرية اللي دايما هي راعية لكل مهرجاناتنا وراعية المركز الترويح في الجانب الإعلامي. بشكر قناة اسكندرية الحقيقة اللي هي دلوقتي وصلت صوتنا لبره. أنا بيجيني رسائل من دول عربية إن قناة اسكندرية الحمد لله الفضائية وصلت بره، وده مجهود أنا برجو فيه إن التعاون وتضافر الجهود. السنة اللي فاتت عملنا مهرجان السياحة الترويحية، وإن شاء الله في 7 بإذن الرحمن بنعد المهرجان الثاني للسياحة الترويحية، للسياحة الميسرة لذوي الاحتياجات الخاصة. اللي احنا بنقول بنعاني من ايه بقى؟ بنعاني ان انا الكوادر التي تعمل مع ذوي الاحتياجات الخاصة ما زال اعدادها محتاج دراسة. عشان اعد للشادو تيتشر او اعد لمعلم الظل او اعد لمرافق او اعد، ما زالت محتاجة دراسة، وده اللي احنا طلعنا بيه بالنتائج. ما زال عندي يغيب عني قاعدة البيانات، انا عندي كم اعاقة وتشخيصها وتصنيفها. كمان من المكتسبات ان احنا ما يعملش مع المعاق شخص واحد، المعاق دي مشكلات متكاملة يتضافر فيها الطبيب في التشخيص، اخصائي اجتماعي لدراسه التفاعل الاجتماعي والحالات الاجتماعيه وملف الاسره وملف ولي الامر، الاخصائي النفسي لبعض الاضطرابات النفسيه اللي بتحصل زي الانتباه، التشتت، الهايبر اكتيف، كل ده، زائد اخصائي الترويح هو اللي بيعالج بقى في الحته دي باستخدام الانشطه الرياضيه، الانشطه الفنيه، الانشطه الاجتماعيه، الانشطه الثقافيه. من كمان المجال الجديد كان عندنا برضو من الناس اللي اشتركت مؤسسه السحاب، وهي مؤسسه فريده في العلاج بالفن. فابتدينا دلوقتي للعلاج البديل، نبعد عن العقاقير واثارها السلبيه الا اذا استدعى الامر. فانا بقول المكتسب بتاعنا ان عامل المعاق العام ده لابد الا يمر الا اذا كان لنا برامج السنه الجايه نبتدي نقول احنا عملنا ايه واستفدنا ايه. وده الحقيقه انا ببقى سعيده بيه جدا، وبحس كده ان احنا سقفنا في التعامل مع هذه الشريحه هو ربنا، ان انا بتعامل مع دول ابغي وجه ربنا اولا، ثم العمل الميداني والعمل الاجتماعي. وده اللي انا الحقيقه الحمد لله اللي ربنا من عليا، وبفضل اولياء الامور بحس كده ان هم اللي انا اللي محتاجاهم مش هم اللي محتاجيني، ان انا اقدم له خدمه، ان انا اشوف انا هعمل ايه، اطور الخدمه. الكليه طبعا مشكوره لانها فتحت ابوابها من 2011 لغايه 2018 لاستقبال ذوي الاحتياجات الخاصه. الجوده لما جات لنا الجوده زياره كانت سعيده جدا ومبهوره بخدمه المجتمع في هذه الشريحه. فانا بقول يا ريت كل مؤسسات الدوله سواء مؤسسات الحكوميه او غير الحكوميه لابد ان يكون عندها خطط ماذا نريد، ماذا يحقق الطفل التوحدي والطفل المعاق ذهنيا والسمعيا، لان الناس ديت عندهم ابداعات، وابداعات ممكن نتضافر بيها ونوصل ان احنا ازاي نستخدم الناس ديت في الانتاج.
حضرتك الناس دي منتجة كويس جدا، ملتزمة جدا، مخلصة جدا في عملها. فانا برجو ان احنا ما ناخدش كل قانون يجي لنا ويعفو عليه الزمن او نستفيد ببعضه. احنا كان عندنا الميزة السنة دي 2018 ان احنا لن ننساها ان هي عامل معاق. وانا الحقيقه بقول انا يعني استفدت منه كتير جدا، ان انا عملنا مهرجان التوحد، عملنا منه الحفلات، عملنا منه كام لقاء، حضرت فيه اكتر من جمعيه عامله احتفاليه. والحقيقه كنت بقول لهم الاحتفال موجود، الترويح موجود، زائد جوانب نمائيه المفروض نحققها. نشوف ايه اللي ناقصه نمائي ونتوافق، نعمل برامج بينيه. ودي الجامعه دلوقتي بتطالب بالبرنامج البيني. البرنامج البيني مش الكليه لوحدها، بزود معارف الباحث او معارف الخريج ان كليه الاداب، كليه التربيه الرياضيه، كليه الخدمه الاجتماعيه لابد ان يتضافر. قسم المسرح، لان احنا شغالين على المسرح العلاجي في تنميه المهارات، تربيه نوعيه، كليه رياض الاطفال، لابد ان نتضافر حتى نحقق منتج متكامل. ما ينفعش نشتغل لوحدنا، ما ينفعش، لان انا بقول انا لوحدي لا يمكن احقق نتيجه. لابد ان يكون معايا الطبيب النفسي، اخصائي الاجتماعي، اخصائي ترويح، اخصائي نفسي، كل ده لابد. كمان المقاييس اللي بتطرأ على السوق لتشخيص الحاله. الام لما بتروح بتشخص مره واحده، لا، المفروض ابقى متتابعه مع ولي الامر ومع الطفل عشان كل تطور او كل حديث في سنه. وانا مش عايزه يتفرج على البرنامج ونكمل مع بعض ان شاء الله. بشكركم. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للمركز الترويحي بكليه التربيه الرياضيه لبنات جامعه اسكندريه، هو مركز بيقدم خدمات لذوي الاحتياجات الخاصه، جميع الفئات، سم وبكم، ذوي اعاقه ذهنيه، توحد، جميع الاعاقات. الخدمات اللي بيقدمها المركز جميع المجالات، الانشطه الرياضيه، الانشطه الفنيه، الانشطه الاجتماعيه، وبيشرف عليه الاستاذ الدكتوره ساميه حسن حسين، هي المدير التنفيذي للمركز. وكمان اللي بيقوم عليه ناس متخصصين في مجال التعامل والتواصل مع الاعاقه. كمان بيتعمل لهم جلسات تخاطب وجلسات، بعض الجلسات العلاجيه زي العلاج بالنشاط والعلاج باللعب والعلاج بالرمل. دي كلها انشطه وخدمات بيقدمها المركز تابع لقسم الترويح بكليه التربيه الرياضيه لبنات جامعه اسكندريه. وفي كان برامج متعدده، العاب ترويحيه، وبيشمل البرنامج حفله تنوره وعروض شعبيه، فنون شعبيه زي النوبه، زي الصعيدي. دي جميعها مع اولياء الامور وباشراف دكاتره من قسم الترويح وباشراف الاستاذ دكتور ساميه حسن حسين. وبنتمنى تملي الدعم والتفوق المستمر للمركز الترويحي لخدمه ذوي الاحتياجات الخاصه كشكل من اشكال التنميه المستدامه، والدعم اللي بيلاقيه السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، اللي قال ان يوم 2018 هو عامل معاق. وبنتمنى التوفيق لكل اولادنا واخواتنا من ذوي الاحتياجات الخاصه.
كابتن زينب خالد، رئيس فريق ليتس بلاي تحت اشراف الدكتوره سامية حسن وقسم الترويح والمركز الترويحي. احنا النهارده عاملين يوم ترويحي لاولادنا ذوي القدرات الخاصه، ابطال التحدي. النهارده اليوم عباره عن لعب وترفيه ليهم. احنا بنعمل كده دايما علشان هم المجتمع دايما حاططهم في حته كده لوحدهم، ان هم ما بيلعبوش مع الولاد العاديين، ما بيروحوش مدارس عاديه، مش بيتعاملوا معاهم كأن هم بني ادمين عاديين. فاحنا هنا بنتعامل معاهم، هم بشر زينا زيهم عادي جدا، ينفع نعمل معاهم اي حاجه، ينفع يشتغلوا زي اي ولد طبيعي جدا. واحنا معانا نماذج منهم دلوقتي، هم هيتكلموا وهيقولوا هم عايزين ايه وعملوا ايه النهارده ومبسوطين ولا لا. اسمك ايه؟ اسمي محمد علي. محمد، انت مبسوط النهارده؟ والله بسم الله يعني ما شاء الله يعني كباركم يعني طول النهارده بسم الله يعني بساعة ربنا يعني بتتعبوا معانا اتبسطنا وفي ماوي وحلوين يعني احنا النهارده اتبسطنا قوي. طب الحمد لله. انت ليك صحاب هنا؟ ليك صحاب بره؟ صحاب يعني في الشارع وكده. بتلعب معاهم عادي صح؟ مش بتعمل حاجه وحشه او حاجه غريبه عن الناس؟ لا خالص، لا خالص يعني. وعندنا يعني وعندنا هناك يعني وعندنا احنا هناك في المنطقه بتاعتي الحمد لله يعني، وهم كل هناك بيحبوني عشان بقى مؤدب وفي حالي وما طولتش لساني على حد وما غلطش في حد، ما بشتمش حد وفي حالي كويس معاهم وحاضر ولا وكده يعني. برافو عليك يا محمد. اسمك ايه؟ نجلاء. عامله ايه يا نجلاء؟ الحمد لله. نجلاء مبسوطه النهارده؟ مبسوطه جميل قوي، فرحانه قوي. يوم حلو مع صحابي، يلعبوا يجروا يرقصوا، يوم حلو. ومبسوطه بالالعاب اللي عملناها النهارده؟ لعب حلو متعه. بتروحي مدرسه؟ انا خلصت عديت. برافو عليكي. وكنت شاطره في المدرسه؟ وليكي صحاب في المدرسه؟ كتير قوي. كتير؟ وفي البيت عندك ليكي صحاب؟ لا شارعنا لا. مفيش في شارعكم؟ انا حالهم وحالهم احلى. علشان انتي كويسه بتسمعي الكلام صح؟ برافو عليكي. زي ما شفنا هم ناس عاديه جدا وطيبين جدا قلبهم ابيض. احنا الفريق بتاعنا مش بس بيعمل الاحتياجات او القدرات الخاصه وابطالنا، فريق ليتس بلاي بيعمل كل الحفلات لكل الفئات، بينظم اي حاجه خاصه باولادنا او باي اولاد. هو هدفنا بس ان احنا ننشر الرياضه وننشر الوعي الترويحي للناس كلها. ده برضو تحت اشراف الاستاذ دكتور سامية حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. انا محمد سلام، تربيه رياضيه سنه رابعه، تخصص تدريب سباحه في الجهاز الفني لنادي سموحه لذوي الاحتياجات الخاصه لتدريب السباحه برضو. جايين النهارده تبع فريق ليتس بلاي، بننظم زي يوم لذوي الاحتياجات الخاصه، بنحاول ان احنا نعمل لهم اكبر عدد من الالعاب اللي هم يتبسطوا بيها يعني. ومعانا رحمه والاء. بسم الله الرحمن الرحيم. انا رحمه جبريل من تربيه رياضيه سنه ثالثه، قسم ترويح، بيتعامل عامه مع ذوي الاعاقه عامه، توحد، سبيشال كلهم كل حاجه. بنعمل لهم زي نشاط للجسم كله عن طريق الالعاب، بيبقوا فرحانين جدا بيهم. وبننظم مؤتمرات، حفلات، اي حاجه للتوحد او ذوي اعاقه مثلا، شلل، اي حاجه. بنحبنا جدا جدا، وكل ما بنروح في حته الحمد لله بننجح، وما زلنا ناجحين ان شاء الله باذن الله، وباذن الله مكملين. ومعانا صاحبتنا الثالثه الاء من قسم ترويح. بسم الله الرحمن الرحيم. انا الاء العصار، قسم ترويح سنه ثالثه. انا جايه تبع فريق ليتس بلاي. احنا الفريق متخصص في الالعاب الصغيره او الالعاب الترويحيه زي ما بندرس في القسم بتاعنا. بنحاول نعمل العاب صغيره للاطفال بحيث ان هم يبقوا مبسوطين. وبالنسبه للفريق احنا بنبقى حققنا اللي احنا عايزين نوصل له، مجرد ما بنشوف ان الاطفال مبتسمه وفرحانه وبتلعب وبتبقى في استجابه فظيعه من الاطفال، وقد ايه بيخرجوا الطاقه اللي عندهم من جري، فرحتهم بينا، عايزين يلعبوا معانا، بيبقوا مش عايزيننا نمشي ونروح ونسيبهم وكده. وده بالنسبه لنا اللي احنا حققناه في القسم. وشكرا. السلام عليكم. انا اسمي اسلام اشرف، في كليه تربيه رياضيه بنين، في سنه ثالثه. انا مع فريق ليتس بلاي، انا مصور الفريق ومدرب سباحه في نادي الفتح. تمام. وجايين النهارده عشان يعني ننظم الناس يوم كده ونلعب معاهم، وجايين بس عشان نفرحهم بس مش اكتر. فزي ما انتم شايفين كده انا باجي اصور بس مع الفريق وتمام.
دلوقتي معانا بعض نماذج من ابطالنا، ابطال التحدي. هنشوف كل واحد فيهم بيعمل ايه وعمل لنا ايه في المجتمع. اسمك ايه؟ احمد. انت بتلعب ايه؟ جله. خدت بطولات في الجله؟ كام سنه؟ 6. طيب خدت مركز ايه؟ اول. خدت مركز اول وانت مبسوط؟ انت بتروح التمرين؟ تسمع كلام الكابتن؟ برافو عليك يا. اسمك ايه؟ بلال. برافو يا بلال. انت بتلعب ايه؟ بلعب الجولف. بتعمل ايه فيه؟ انا خدت المركز تاني. تاني ولا اول؟ لا اول. انت خدت مركز وبتسمع كلام الكابتن صح؟ تتمرن على طول؟ شكرا يا. اسمك ايه؟ علي حمدي التركي. علي بتلعب ايه؟ انا بلعب قوة. بتلعب ايه في العاب القوة؟ بلعب جلة وجري ورمح. خدت مراكز؟ خدت اول وتاني. في بطولة ايه؟ جمهورية. العاب الجمهورية. برافو عليك. بتروح التمرين بقى منتظم في التمرين؟ بنظم في التمرين. شكرا. اسمك ايه؟ رمضان. برافو عليك يا رمضان. رمضان انت بتعمل ايه؟ بلعب كورة وكاراتيه. بتلعب كرة وكاراتيه فين؟ الدورية. بتلعب في الدهرية. خدت مراكز؟ خدت واحدة دهب وواحدة فضة. برافو عليك. شكرا. اسمك ايه؟ محمد احمد. محمد بتلعب ايه؟ بتلعب كرة قدم؟ بتلعب فين؟ في الكلية؟ وفين تاني؟ نادي شباب. خدت مراكز ولا لا او طلعت بطولة؟ شاطر. برافو عليك. اسمك ايه؟ احمد مصطفى محمود. بتلعب ايه يا احمد؟ نلعب التنس، كستولة، ضرب قوة وجلة. 3 أيام في مصر. بتلعب فين؟ نلعب في مصر بالكلية. تاخد مراكز وميداليات؟ ميداليات كلها. ميدالية السباحة وكرة القدم والكستولة. برافو عليك. شكرا. ودي كانت نماذج من ابطالنا ولسه معانا كتير قوي هنشوفهم. شكرا ليكم. دلوقتي معانا نموذج من ابطالنا، ابطال التحدي. البطله دينا دلوقتي هتقول لنا هي لعبت ايه وعملت ايه وخدت بطولات ايه. ازيك يا دينا؟ الحمد لله. دينا علي صوتك شويه. بتلعبي ايه؟ بلعب تنس طاولة، سلة ورمح، كلة وقص، سلة وكاراتيه. برافو عليكي يا دينا. بتلعبي كل ده لوحدك؟ 70-9. برافو عليكي. خدتي بطولات ايه؟ في التنس طاولة، سلة ورمح، كلة وقص، كاراتيه. 90 ميدالية. 70 ميدالية. 70 ميدالية. وسافرتي فين؟ في تونس. طب ماما بتقولي ان انت خدتي 150 ميدالية، ده صح؟ 150 و100. وسافرتي تونس؟ سافرت تونس. رحتي فين تاني؟ راح امريكا. وخدتي هناك ايه في امريكا؟ خدت اول. برافو عليكي. انت مبسوطة؟
وبتلعبي كويس؟ وبحبك قوي. ربنا يخليكي، انا كمان بحبك. بتلعبي فين بقى؟ في نادي سموحه. في نادي سموحه وبتلعبي كويس؟ خدتي بطولات؟ كتير؟ كام بقى ميداليه؟ قولي تاني كده. 25 ميداليه. لا 150. 150 ميداليه. برافو عليكي يا دينا. دينا من نماذج ابطالنا من نادي سموحه، خدت 150 ميداليه وسافرت في بطولات في كل انحاء العالم. دينا من اكتر النماذج اللي بتثبت لنا ان مفيش حاجه اسمها احتياج خاص، احنا اللي محتاجين الاحتياج ده، لان هم بيدعمونا، هم بيورونا قد ايه هم يقدروا يعملوا اللي احنا ما بنقدرش نعمله. هناخد دلوقتي نموذج تاني من ابطالنا. اسمك ايه؟ احمد محمد طه. احمد بتلعب ايه؟ بلعب العاب قوه، وبلعب تنس طاوله، وبلعب كره السله، بلعب وثب وجري. انت شاطر جدا. انت بتلعب كل ده لوحدك؟ ما حدش بيلعب كده، بلعب كده، بلعب مع نفسي، واللي بلعبه ببقى في حاجه بكسبها وفرحان، ولما بزعل ما حدش بيديني مركز اول زي المره الثانيه. المره اللي فاتت طلعوني تاني تالت رابع، كنتش عارف اطلع حاجات زي كده عشان مش عايزين يخلوني اكسب اول واحد. يعني انت مش بتزعل لو انت خسرت صح؟ اللي بيزعل بيبقى فرحان، لكن اللي كسب بيبقى مبتسم يعني. تمام. انا طلعت لبنان وايرلندا وتونس واسيوط، دي برضه فيها الالعاب القوه، كنت مسافرهم، كنت فرحان وجيت مبسوط وجيت متصور ووريتهم بالصور بتاعتي في البيت واتفرجوا عليها حلوه. برافو عليك يا احمد، برافو عليك. هناخد نموذج تاني من نماذج اولادنا. اسمك ايه؟ عم محمد حمد بكري. بتلعب ايه؟ بلعب كله، وبلعب قدم، وبلعب سله، وبلعب جله. وبتلعب كل ده فين؟ هنا؟ طيب ومبسوط هنا وبتسمع كلام الكوتش بتوعك؟ الحمد لله، يعني كويسين الحمد لله. الحمد لله. مبسوط معانا النهارده؟ مبسوط الحمد لله. برافو عليك. شكرا ليكم وشكرا لحسن استماعكم. ودول نماذج من ابطالنا كلهم، يعني حاجه تشرف وحاجه تفرحنا ان احنا قد ايه ان احنا اللي محتاجين، مش هم اللي محتاجيننا، احنا اللي محتاجين قوتهم، اصرارهم، عزيمتهم، حبهم، قلبهم الابيض. شكرا ليكم. مشاهدينا الاعزاء، في نهايه حلقتنا بنرجو ان تكونوا قد سعدتم معنا بحلقه اليوم، وبنشكركم وبنلتقي غدا باذن الله، لقاء جديد وحلقه جديده وبرنامجكم بين الملاعب. شكرا لكم والى اللقاء.